المتسابق علي داوود. اللجنة الكريمة، السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الزوجة الله. الأولى لام البنين. أهلا وسهلا. من قالوا وجا المخبر، من قالوا وجا المخبر قلت الخبر بالكزين. من قالوا وجا المخبر قلت الخبر بالكزين، لأن الخبر يوجع قال طاح حسين. لأن الخبر يوجع قال طاح حسين، مثل عملة الدرهم لاقيته بوجهين. مثل عملة الدرهم لاقيته بوجهين. هاو الكوفة تصيح وياكم، هاو الكوفة تصيح وياكم، هاو الكوفة تصيح وياكم، هاو الكوفة تصيح وياكم. لكن فزعت لابن زياد، الكوفة تصيح وياكم، لكن فزعت لابن زياد. عافية علي. تسلم. بن عقيل، الله يسلمك. اريد الهمة مال المرحلة الأولى. ابشر. السيدة زينب تسولف، تقول له ولد عمك لو ان يمك بغيج الجند طبيته. ولد عمك لو ان يمك بغيج الجند طبيته، القصر من داسته رجلك يا مسلم طلعت صيت. الله! القصر من داسته رجلك يا مسلم، يا مسلم طلعت صيته. كبر هالكوفة شبعت خوف يوم العلن حربيته. كبر هالكوفة شبعت خوف يوم العلن حربيته. هو بيوم الدفع ومسلم، هو بيوم الدفع ومسلم، هو بيوم الدفع ومسلم. صد البيت الجند افعال بيوم الدفع ومسلم، صد البيت الجند افعال بيوم الدفع ومسلم، صد البيت بيوم الدفع ومسلم. صد البيت. عافية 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 عافية. الله يسلمك. له زوجة الثالثة إلى الإمام القاسم. عافية. يقول الإمام القاسم: أنا ابن الماير الطلاب وابن اليط من حقه، أنا ابن الماير الطلاب وابن اليط من حقه، العرس ملحوق لو ينقام اريد السيف والدرقه. عافية. العرس ملحوق. عافية. اريد السيف والدرقه، اوج شموع فوق الروس اخلي الزلم محترقه. عافية. شموع فوق الروس. عافية. اخلي الزلم محترقه، هاو شموع بروس الجيش نوجن، هاو شموع بروس الجيش نوجن، وليطفيه سيفه هناك شموع بروس الجيش نوين، ويطفي سيفه هناك بروس الجيش نوين، ويطفي سيفه هناك شموع بروس الجيش نوين، شموع بروس الجيش نوين، ويطفي سيفه هناك. الله يبارك فيك، الله يبارك فيك. احسنت علي، احسنت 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 احسنت.